السلام عليكم العائلة ديالي. انا رجعت لكم عاوتاني ورجعت لكم بعض الفيديوهات نضحكوا ونقشبوا عليهم. داكشي علاش بغيت نقول لكم ونعاود نفكركم، اللي باقي ما اشتركش يشترك من هنا، واللي ما عمره ما تفاعل وبغى يتفاعل يتفاعل من هنا. وهاد الخانة هادي نخليوها هي الاخرانية. منين ان شاء الله الفيديو، عطينا الراي ديالك بكل صراحة، وجهه النظر ديالك بدون نفاق. شنو عجبك، شنو ما عجبكش، شنو اللي ضحكك، شنو اللي ما ضحككش. نتلاقاو من بعد ال intro وعطيوني الراي ديالكم في ال intro، نخليه ولا نحيدو، وفرجه ممتعة. واش في راسك باللي الصحراء مغربية غريبة وشرقية؟ وعابيني وبينكم فاش غنفكروا، وبينا عفطه وحده لديك الجيه. انا وصاحبي ما لقيناش خدمة في هذا الصيف هذا. خريه بدرهم وخريه بدرهم واللي بيخرب بدرهم. ما ديرهاش في المغرب هذا صاحبي، ما ديرهاش في المغرب. طلعت القوة الضاربة صاحبي. الرب تيحكم وطلقونا الموت. بنادم ما قاسها باش يدخل تواليت يغسل تصيطه، طلقونا الموت. حشومه ديرها في المغرب. الماء موجود، الصابون موجود، كلشي موجود. خويا اللي ما عندهمش الماء صاحبي ما عندهمش فين يديروا داكشي. الدار خاوية والراجل والوليدات معروضين. نط نصايب ليا واحد الطاكوس، يلا نسد به شوية الجوع. داكشي ماشي طاكوس، اش تسدي به؟ اش دخلنا عليك بالله، اش تسدي به؟ هذاك ديريه باب، تسدي به باب الدار، تسدي به الشرجم. شوية الجوع، حيت صراحة بوحدي في الدار ما كتكونش عندي الشهية. تسدي به الجوع. والسيدة هادشي ما عندها الشهية. نعمس هادي تلقاها واكلة الراجل وتلقاها واكلة حتى الدراري. ملي طاكوس واكلة باب ديال الدار. لاعبين اللي مات ماشي راجل. ني ني ني. قسم ليه راسو. يا اخوان راه ماشي لعب هذا بيني وبينك، بزاف على اللعب بزاف. اش قلت له عاد تسمى ربحتي. السيد خارج من البحر بحال خارج من دارهم. اخوان صراحة بزاف المغاربة والله حتى بزاف هربانين والله حتى مسطين. ensemble كوبرا وخارج من البحر. فهمت مسطي شنو قال لي راسو الله اعلم. قفز فيما يرضي الله. جاب في راسه. سير اخي اخي اخي. لا شلابي المغاربة الله يتلاعب معاهم وعق الله. الشعب ما كيعرفش الملل، والله ما كيعرفش الملل وحق الله العظيم. عطية جوج طوبات مضاربين. والمغربي باش كيعجبك واخا ما خدامش كتلقاه لابس نقي جوج بورطابلات هو كيتسال عباد الله الفلوس. اللي فيه يكفيه، وهي كتقول ليه ضحك. وكبرت وليت مغرب ومازال يعجبني العرب. خليه ساكت اختي، اش بغيتي عندو؟ اش بغيتي عندو؟ شو هادشي؟ انا بصراحة طلع يكون خليفة ديال مايكل جاكسون. رجعتي يا المسخوط عاوتاني شو؟ الصراحة نصيفط عند الجيران اخويا، نصيفط عند المهم هو سد الروبين. نشوفوا هاد الروبين اللي سد. اشي هاد الدري والله تا غيطلع ناضي، هاد الدري هذا غيطلع ناضي، تقاتل وتحارب بوحدو، والمهم سد الروبين. سد الروبيني يشعل الضو، حل الماء يطفى الضو. تهلا في صاحبك بهذا الفيديو. فاش يسولوني الدار اشنو درتي في النتيجة. لا اله الا الله. باك فاش كدوز ليه 500 درهم ديال الدعم. الله يسمح لنا من الوالدين عاوتاني، يا ربي يسمح لنا من الوالدين. يا قال لك الكذاب نسيه وسولو. اول كمون كيف ما كتشوفوا معايا، هذا مطحون في الدار، كمون طبيعي. حميده علاه، ياه علاه تكذب؟ والبارح مشيت عند مول الحانوت وقلت له عطيني درهم كمون، ويقول لي درهم كمون واش مسطي؟ قلت له باغي نسم بها ساندويشات. انا الاخوان درهم كمون شا، وتحية لمول الحانوت تعامل معنا في درهم كمون. درهم هي اللي كنا هزينا معنا الخوت، راه ما عندناش مع الرميد. والله ما كذبوا، قال لك الكذاب تيساوي سولو. يلا قال لك مطحون ديال الدار. المغاربة والله ما تعيش معاهم الملل وحق الله العظيم. هناك أشياء في الحياة لا يمكن شراؤها بالمال أبدا. ايام في العمر ما بتعدي وسنين. إخوان الله يسمح لنا من الوالدين يا رب يا رب يا ربي. هذا من الصبر كيفاش يدير الخير، يدير الخير الدراري. خويا. احشم. الاخوان هذا راه عالم، هذا عالم ماشي عالم، عالم اخر. قال لك اللي بناء، قال لك الاخوان اللي لقيتي الا صبتي دير الخير دير الخير. ها هو غيدير الخير ودير كاميرا، حاط كاميرا باش يبان كيدير الخير وما يهربوش. اللي كتلقاو مالو والله تيهربوا لك بالله. تفرج تفرج. تعقلي شحال دارو بيا وشحال دارو حوالي كيما بدينا بقينا في الفيلم. كيدير الخير والكاميرا والمزيكا ودير الخير. الله يهديكم الله يهديكم. اللي بغا يدير الخير كيديرو بالسترة. إذا شي الخير اللي صدقتي باليمنى اليسرى ما خصهاش تعرف شحال عطات اليمنى. نتوما العالم كامل بغات يشوفكم كديروا الخير بزاف. علاش تضربيه؟ علاش تضربيه؟ باغي تقتليه؟ خونا نياش، خونا 100% كان سراح هذا. وما زقلوش الاولى والثانية، ودابا المشكلة ما بقاش ما زقلوش، فاش بقات؟ خونا مسكين كيخوي عليها الماء وهو باقي كيشري عليه بالكيسان. قال لك طاكي صاحبك وما تقول ليه والو. لا نقول ليه اخويا صاحبي، نقول ليه صاحبي انايا وصاحبي يلا نمشيو نتبحروا. الله يبارك فيك، الله يرزقنا العذاب. عرفت شو هاد خونا هذا؟ خونا راه عالم، الله يسهل، كيمشي عند الناس كيمشي يتقدى وكيقول لهم كتعجبوني نتوما كتعجبوني. عرفتوا علاش؟ حيت تخلصتي من عندي. ما موالفش يخلص هذا، مو صابونه ولا ما تبوش معاه ولا ما شنو كيقولوا لي. غنشوف هاد الفيديو هذا ديالو. كاين الله يحفظك. الله يرحم والدين. عبد العزيز ياك؟ تحية للسي عبد العزيز، راجل دياني باين فيه. هذا السؤال قال لي راجل دياني باينة فيه، اسمع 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 ترى مو طلع. هذاك الشيء اللي كاين، والله يرزقنا العذاب. مشكلة بعد بوشمعة ولا بعد بوصابون. والله رزقنا العذاب، والله رزقنا لك انت اخويا، اش بغيتي عندنا؟ الحاج مسكين بالعفوية ديالو شاف واحد كيتجلس، هو راه فيديو كيصورو فيه، مشى هو وخلى بنادم. شوف بنادم شحال ديال عباد الله واقفين، هو مسكين هذا. والله يسمح لينا منكم يا ربي، نتوما هما البركة ديالنا. وحتى لهنا الاخوان وصلنا لنهاية ديال الحلقة ديال اليوم، والله ما سخيتش بكم، ونتلاقاو ان شاء الله غدا في حلقة جديدة ان شاء الله. وما تنساوناش في السجود ديالكم الدعوات، حيت بالدعوات ديالكم غادي نعاودو نوقفوا ونعاودو نكبروا العائلة ديالنا ان شاء الله. وما تنسانيش في هاد اللايك هادي، والسلام عليكم.